يجي عندكم وليد الركراكي وتعاملوا معاه بطريقة واحد الوسخ هذا الفن. المهم انا شخصيا وصلنا، ما عرفت فين وصلنا. ما شفنا النهار الزوين في كره القدم منذ الان. اجي انت كيفاش شي restaurant في الرباط يجي عندكم وليد الركراكي وتعاملوا معاه بطريقة سيئه؟ شحال الترابي هذه يا صاحبي، واحد الوسخ هذا الفن. المهم انا شخصيا هاد السرباي بلاد مول هاد ال restaurant لا يمثلوني. الركراكي مغربي حر، عطى هاد البلاد من قلبه، كاع حطوا في هاد البلاد، فهمتي؟ وصلنا، ما عرفت فين وصلنا. ما شفنا النهار الزوين في كره القدم منذ الان، منذ كاع تصوبات الكره. هاد السرباي ديال والو، هاد السرباي ديال والو ولا هاد ال restaurant عطاه وليد الركراكي، قال الترابي.